أهل البصرة الحبيبة وكل العراقيين، كلنا ثقة اليوم بيكم، كلنا فخر اليوم بيكم بأنكم راح تنقلون رسالتنا، تنقلون كلامنا، تنقلون صوتنا، تنقلون حبنا للعيش بسلام. راح تنقلون هالرسائل كلها للعالم أجمع. ممكن هواي نشوف اليوم الحدث عادي، حاله حال أي حدث ممكن يصير بالعراق، لكن الواقع لا، هو شيء أكبر. هذا الحدث بالضبط راح يوصل هواي رسائل للعالم، حيوصل إنه إحنا فعلا نحب نعيش، حيوصل للعالم أجمع إنه إحنا قادرين اليوم نكون مأوى وخيمة لكل البشرية. كل شخص اليوم ناوي يزورنا راح نخليه على راسنا. حنوصل للعالم أجمع إنه إحنا اليوم إنسان يحب إنسان، إنسان سند لإنسان، عكس كل ما تناقلته وسائل الإعلام خلال هاي السنين اللي فاتت. حنوصل للعالم أجمع إنه إحنا أهل الثقافة، إحنا أهل الأدب، إحنا أهل الإبداع. مهمتنا اليوم كبيرة، لازم نكون قد المسؤولية، لازم اليوم ننقل رسالتنا، لازم ننقل حقيقتنا، لازم ننقل نوايانا، لازم ننقل هذا الحب اللي بداخلنا. رتبوا، تعاونوا، تكاتفوا، بدعوا كل إنسان من خلال مجاله، خلي يشارك، خلي يوصل هاي رسالتنا. هذا بيتنا وجايين اليوم ضيوف نحبهم، فلازم اليوم نخلي بيتنا أجمل، أرتب، لازم نخلي بيتنا اليوم قدامهم مشرف. خلينا نرفع راسنا بيكم، خلينا نبتدي هاي السنة حلم أكبر، بأمل أكبر، بفرحة أكبر. خلينا نفرح، صدقوني احنا اليوم نستاهل الفرحة.